السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير. أنا الصيداني عباس، بروجكت مانجر أسينو عراق. بالنيابة عن شركة أسينو رحب بكم بويبينارنا وسلسلة ويبيناراتنا العلمية لدعم المقيمين. اليوم هو آخر حلقة من سلسلة الويبينارات بخصوص الريسبيراتوري. Our speaker today is Dr. مروان مجيد, subspecialty respiratory medicine. دكتور مجيد, دكتور مروان, the floor is yours. السلام عليكم ورحمة الله. شكرا دكتور عباس على البرزنتيشن. شكرا مرة ثانية لسينو على هاي الفرصة الطيبة اللي خلينا نلتقي وياكم إن شاء الله. We are discussing an important subject. Unfortunately خلينا للأخير, بس لأهميته يمكن نخليه للأخير, اللي هو موضوع الأسمة. تقريبا ناقشنا أغلب المواضيع المهمة بالريسبيراتوري وقدرنا نسوي ريفيو سريع لها حتى نعرف شلون نتعامل ويا الكيس, حتى نعرف شلون نقدر نجاوب يعني الأسئلة بالإكزام اللي مرتبطة بالموضوع مالته. اليوم راح نتناول موضوع الأسمة اللي هو موضوع طويل وشائك. نحاول نبسطه بأقل يعني الخسائر الممكنة, لأن إحنا إذا ما ننطي الأسمة حقها إحنا يعني طالعين بخسائر أكيد. بنطلع بأقل خسائر ممكنة يعني عن موضوع اليوم. موضوع الأسمة موضوع يعني renewable يعني subject بالريسبيراتوري ميديسين. قبل 5 سنوات المانجمنت كانت تختلف, الديفينيشن كان باشكال, الدايجنوستس كان باشكال, الفولو اب كان باشكال. حاليا بدات الصوره تتوضح اكثر من خلال يعني دائما الابديت اللي تنزل لنا بالجينا جايد لاينز, اللي هي الجلوبال انشيتيف اوف اسما اللي موجوده عالميا. الاكسبيرت بالفيلد يعطونا المعلومات جاهزه, احنا يعني نحاول قدر الامكان نطبقها بالواقع العملي ويا البيشنت. شنو الاسما؟ الاسما هي كرونيك انفلاماتوري ديس اوردر, لازم نميزها عن باقي التوبيكات اللي موجوده عندنا بالإيميونولوجي. قد يكون الاتوبي عارض ويروح, قد تكون الاكزيما عارض وتروح, بس الاسما هي كرونيك انفلاماتوري ديس اوردر, يعني تظل بيرزيستنت هاي الانفلاماتوري ديس اوردر, ما تروح. يعني المريض as long as the patient has been labeled as asthma يظل اسما طول حياته, حتى لو صار له 10 سنين ما عنده اي symptom, يظل عنده somewhat a level of يعني inflammatory disorder, chronic inflammation involving the airway. البروبلم هي بالايروي. طبعا لينكرنكايم is not involved. المشكله مالتنا احنا من التريكيا للمين برونكاس, التفرعات مالتها وصولا الريسبيراتوري برونكيول. هنا عندنا البروبلم اللي يصير عندنا اللي هي chronic inflammation that result in airway hyperresponsiveness, recruit inflammatory cells and increase the level of inflammatory mediators. So we have inflammation at the level of mucosa, so there will be airway narrowing due to constriction of muscle. There is airway narrowing due to edema of the mucosa lining the airway, due to goblet cell hyperplasia, due to mucus secretion, due to mucus plaque, and so on. And the inflammatory process, as long as it's ongoing, so there will be an end result, which is the airway remodeling. That our aim of the management, بالإضافة إلى أنه نحاول relieve symptoms and control symptoms والمريض يعيش normal life. واحد من الaims المهمة بالmanagement of asthma is to prevent the patient from reaching the point of airway remodeling. يعني من يوصل البوينت مال airway remodeling بعد ما يفيد ويا التريتمنت راح يكون الريسبونس للانهيرال partial, راح يكون حتى الريسبونس للسيستميك ستيرويد اللي هي السايد افكت راح يكون partial. وراح ندخل يعني طرق ملتويه بالمانجمنت مالته ونوصل الى يعني برونكيال ثيرموبلاستي وغيرها من الشغلات الترايلز اللي موجوده اللي لحد الان effectiveness not so confirmed. الاسمه هي بيها ايسبرغ فينومينا, مثل ما عندنا هواي ديزيزز بيها ايسبرغ فينومينا مثل الهايبرتنشن والديابيتس. الاسمه ايضا تنطبق عليها قضيه الايسبرغ فينومينا. عندنا ايروي انفلاميشن بالاساس موجود, عندنا برونكيال هايبر ريسبونسفنس, ايروي اوبستراكشن. المحطه الاخيره يلا تطلع عندنا السيمبتومز. فممكن عندنا احنا من كل مرضى اسما 8 او 9 او 10 يجوز عندنا 2 3 هم عندهم سيمبتومز, البقيه هم اسماتيك and they don't know they have asthma, or they have asthma and they neglect their symptoms, or they have been wrongly diagnosed as allergy وغيرها من هذه المصطلحات اللي الاطباء يجاملون بها المرضى.
الباثوفيزيولوجي هي مثل ما طرقنا لها بالبدايه ما نريد نضيع الوقت فيها airway hyperresponsiveness involving early phase و late phase. early phase هو already formed mediators that's secreted after exposure to offending allergen. راح يتحرر عندنا الهستامين والديجرانيوليشن اوف basophils والماست سيلز، فراح تتحرر عندنا inflammatory mediators bronchospasm تسوي inflammation بالاirway that's most likely to be mediated by already formed IgE. Also other form of presentation هو late response نسميه أو يسموه late reaction involving يعني inflammatory cells recruitment to the mucosa of the airway. So there will be another attack of bronchospasm. يعني احنا عندنا المريض مع الأسمة يجينا ب two wave of bronchospasm. الويف الأولى اللي هي early اللي تصير من دقائق أو يعني بزايد ساعة after exposure to offending allergen. So there will be airway constriction. Then airway constriction may be relieved spontaneously or by using يعني reliever therapy like salbutamol وغيرها. بس عندنا فيز ثاني اللي هو اخطر اللي هو يطول اكثر، ممكن يطول ساعات الى ايام، اللي هو late reaction اللي احنا نخاف من عنده، اللي هو responsible for the chronicity of asthma، اللي هو responsible for main morbidity in asthma، اللي هو responsible even from rare cases of mortalities in asthma، اللي هو late reaction اللي يصير ورا 4 ساعات 5 ساعات 6 ساعات. لذلك البيشنت اللي الاتاك مالته الاسما قوي وتحسه عنده وبالهيستوري عنده previous admission to the hospital, don't discharge him after giving him rescue management and the emergency hydrocortisone وفنتولين وقول له روح للبيت. لا، keep him under observation. الامرجنسي لودد اوكي ماكو مكان، قول له اقعد بالحديقه مالت المستشفى، اقعد على كرسي، انتظر من 6 ساعات، ارجع لي احط الستيثوسكوب على صدرك، احصل التشيست، اذا موجود البيك اكسبيراتوري فلوميتر اللي احنا مقصرين باستخدامه ممكن نستخدمه ونشوف الايرواي obstruction زاد لو ما زاد، لو بقى على مستوى، لو الامور تحسنت so we can discharge the patient home, keep him inpatient, or even if the condition worsened we can admit him to the respiratory care unit or intensive care unit accordingly. So we have to be careful when discharge the patient of asthma because it may go back to you after 6 hours due to the effect of late reaction. طبعا عندنا هواية تريجر للأسمة. تريجرز للأسمة قد تكون نون وقد تكون أنون. يعني عندنا الميديكيشن أشهر واحد بيها الأسبرين من الستيرويدال أنتي انفلاماتوري دراج بالأسبرين سنسيتيف أسمة، هو الاديشن اوف ساليسيليت affect the cyclic oxygenase enzyme resulting in shunting of metabolism of arachidonic acid glycoxygenase pathway, so there will be sustained leukotrienes result in bronchospasm, cough, and inflammation in the airway. Exercise-induced asthma due to hyperventilation. Hyperventilation will result in dehydration of the airway. So dehydration of the airway will predispose to bronchospasm. Change in the weather result in affection of the sympathetic ending in the airway, result in bronchospasm. مثلا المريض يطلع من مكان حار كلش إلى مكان بارد كلش، نسميه physical stimuli. Also يعني exposure to host dust mites وغيرها من هاي القضايا، الجراسبولين وغيرها ايضا متهمه ب inflammatory response that result in airway bronchospasm. The end result will be eosinophilic infiltration, neutrophilic infiltration of the airway and airway inflammation. من نعالج المريض يعني بالكنترولر ثيرابي اللي هي دائما الستيرويد، يعني هيلث ستيرويد اللي هي الكورنر ستون in the management of asthma. Have a single choice. Which of the following is the cornerstone in the management of case of chronic asthma or intermittent asthma? We have to choose the inhaled corticosteroid. هي airway مالت البيشنت who is asthmatic or healthy patient or asthmatic use inhaled corticosteroid and mucosa is normal. As the patient with asthma, there will be hypertrophy of the smooth muscle lining the airway. There will be hypertrophy in the intima. There is basement membrane thickening. There is infiltration of inflammatory cells over the intima and over the mucosa, goblet cells, hyperplasia, mucosal hypertrophy, thick mucus secretion, mucus flake, and so on. Hyperemia even may participate in airway bronchospasm. الأسمة هي clinical diagnosis. إحنا تطرقنا لمحاضرة السي او بي دي سابقا. يعني محاضرة السي او بي دي سابقا قلنا السي او بي دي is totally dependent on يعني
on pulmonary function test لازم عندنا spirometry وتطلع عندنا ارقام معينه ال FEV1 على الفورث vital capacity post bronchodilator هي اقل من 70% او البيشنت ريسبونس للبرونكودايليتر قليل هذا البيشنت should be labeled as COPD. الاسما البيشنت can be diagnosed clinically without يعني pulmonary function testing in certain situation. مثلا عندنا كيس high clinical probability of asthma عنده يعني البيشنت عنده intermittent attack of recurrent episode of wheezing, shortness of breath, chest tightness, dry cough. السيمبتومز بتصير بالنايت بتصير بالايرلي مورنينج relieved by inhaled bronchodilator. The clinical probability of asthma is high, so we may not need pulmonary function test to confirm the diagnosis. We can rely on the clinical presentation, but in mild to moderate the clinical probability of asthma, we may need pulmonary function test to confirm the diagnosis. Classical precipitation for asthma here exercise, exposure to cold weather, exposure to airborne allergens, viral upper respiratory tract infection, nasal flu, parainfluenza, wheeze, apart. There is often very little and to find an examination. And examination مريض الأسمى كلش commonly يجينا حتى even sometimes in mild attack patient يجينا just with the prolongation of respiratory phase or even normal chest examination. So examination of the chest and there is no wheeze, there is no prolongation of respiratory phase does not exclude asthma. We may need to do another test like provocation test. We may need to do exercise test, then evaluate the patient pulmonary function test and so on. Also, the asthma most commonly associated with upper respiratory tract problem like atopy, like eczema, like chronic sinusitis, and so on. So inspection, evaluation of the upper airway, evaluation for post-nasal drip, for nasal polyposis, for nasal discharge, for mucosal hyperemia of the oral mucosa, essential the evaluation of the patient with asthma. Asthma characterized by diurnal pattern هذا كنا نعرفه انه السيمبتومز تقريبا بالميد تبدا تختفي يعني تزيد السيمبتومز على البيشنت وين he is going to bed بالليل او early morning يعني ساعات الفجر الاولى وطبعا يعتقد due to the reduction of the level of cortisol at that time and the elevation of cortisol in the morning contribute to relieving the symptoms. The diurnal pattern may be one of the presentations of asthma. Cough may be a dominant symptom in some patients, and lack of wheeze, breathlessness may lead to delay reaching the diagnosis, so-called cough variant asthma. عندنا هواية كيس تيجينا المريض chronic cough ما عنده ويز ما عنده bronchospasm نسمع التست مالته كلير نسوي له pulmonary function test تطلع normal reading يعني at rest الchest x-ray مالته normal ما عنده other cause for يعني dry cough. So the patient can be suggested to be يعني cough variant asthma. So bronchial provocation test or exercise, then we do pulmonary function test may be useful to evaluate for this. Sometimes trial of inhaled steroid can be used as a diagnostic way for diagnosing asthma, but يعني not so we don't rely on it so much because يعني شيء عندنا مصطلح اسمه eosinophilic bronchitis ايضا يعني يصير بها response للinhaled steroid. عندنا شيء اسمه asthma trial او سمتر ترايل او سمتر اسما هاي كلش مهم يركزون عليها مرات بالامتحانات خاصه مالت البورد العربي والعراقي يحبوها الواي اوف برزنتيشن مالتها المانجمنت مالتها شنو تنطي للبيشنت شنو الستيرويد اوف تشويس. طبعا هي ترايد دائما معروفه اللي هي اسبرين سنسيتيفيتي نازل بوليبوسيس اند اسما هو هذا الترايد المعروف. البيشنت دائما البرزنتيشن مالته almost always هو female in middle age or يعني late 30s early 40s 50s يعني بهذا العمر general sinusitis nasal polyposis and the patient experience sensitivity or non-steroidal anti-inflammatory drugs sensitivity or also report symptoms after following alcohol ingestion or food containing salicylate. So we have to consider يعني اللي هي asthma trial as a possibility for the diagnosis. شويه تختلف عن البقيه بالمانجمنت هذول absolutely contraindicated non-steroidal انواع selective والnon-selective هذول يكونون كلش responsive للمونتلوكاست والسيفير لوكاست اللي هي كاترين ريسبتور انتاغونست
هذول كلش لهم ريسبونس للبرونكودايليتر. هذول يكونون ما نحبذ نعطيهم الهيدروكورتيزون يعني injectable during the attack. We may use in patient with asthma tried decadron, dexamethasone at time of presentation to the emergency, or oral prednisolone to relieve symptoms in acute severe asthma if the patient presented with exacerbation. يعني لأن الهيدروكورتيزون preservant may participate in bronchospasm. تشوفها بالبراكتس يجيك المريض يقول لك أنا عندي ربو بنفس الوقت عندي حساسية هيدروكورتيزون. لا، هذا يعني مو حساسية هيدروكورتيزون، هذا البيشنت هو asthma tried يصير عنده paradoxical response to the hydrocortisone. So if the patient considered asthma tried should be treated at يعني acute attack with dexamethasone or prednisolone. Occupational asthma, also another important term in medicine, important term يعني بالاكزام يلحون عليه في اسمه occupational asthma، واكو work induced asthma، واكو work related asthma، او work exacerbated asthma، مصطلحات متداخله. occupational asthma تختلف عنهم انه البيشنت عنده symptoms at the days of work, and when the patient has abstinence from work due to مثلا vacation or the weekend, patient completely normal and symptoms relieved, and the symptoms produced after going back to work. هذا واحد من الواي اوف برزنتيشن. الشغله الثانيه شرط كلش مهم، لازم عند البيشنت latency period، يعني المريض لازم صار له على القليل سنه او سنتين بالعمل مالته حتى يصير airway sensitization، حتى يصير occupational asthma. ما يصير انه يجي المريض اشتغل صار له شهر ده يشتغل صار اسمه، اذا هذا occupational asthma. ما عندنا هيك، لازم ينتظر المريض على القليل latency period سنه فما فوق، يلا تقدر تقول عليه occupational asthma plus عند هاي الفيتشر مالت انه relieve symptoms after abstinence from the work. So the definition is complicated a little bit, but we have to separate from work-related asthma or actually some work-exacerbated asthma. Work-exacerbated asthma هو patient already asthmatic، من يجي للشغل مالته، إذا الشغل مالته ب offending allergens ممكن exacerbate asthma، راح يقول لك زيد عندي. For example, I know patient هو asthmatic، بس المشكلة إنه بدأ يشتغل بهاي الثلاجة اللي يخزنون بيها لحم ودجاج وما أعرف إيش هاي الشغلات الدواجن. يقول أنا شغلي كله بالثلاجة، حرارة ناقص 10، ما أعرف ناقص 15 الحرارة مالتها. يقول أنا الأسمة مالتي كانت بالبيدياتريك كل الزينة، بس من بديت أشتغل هذا الشغل ورا أسبوع 10 أيام من الشغل مالتي بدأت تزيد علي السيمبتومز. من يصير عيد وعطلة كذا أقعد بالبيت أرتاح تروح السيمبتومز كل شيء ما أحتاج، من أرجع للشغل يزيد. هذا يسمى work exacerbated asthma due to exposure to cold, due to exposure to offending allergen, to pollutants, to يعني chemicals whatever. Irritant induced asthma is another terminology due to the presence of irritant substance in high level and high intensity. Reactive airway dysfunction syndrome شويه مصطلح ظهر ورا احداث 11 سبتمبر. هذول اللي يتعرضون وما بيهم شيء، يتعرضون يعني single time to high amount of مثلا dust, pollens or fumes or chemicals in high concentration. So they develop airway hyperresponsiveness that's very difficult to be controlled on inhaler. هتسموها الرادز اللي هي reactive airway dysfunction syndrome. نشوفها عند الفاير وركرز، نشوفها عند الناس اللي يشتغلون بالمصافي مالت النفط، يشتغلون بقضايا الفحم وغيرها. Occupational asthmatic eosinophilic bronchitis، طبعا هاي تحتاج شويه evaluation by bronchoalveolar lavage to detect يعني high eosinophil at the bronchial wash and alveolar lavage. Diagnosis of asthma is clinical مثل ما قلنا, but sometimes if the clinical probability is intermediate or low, we may need to depend on spirometry. Spirometry في features نشوفها بالspirometry. Spirometry احنا عندنا راح يطلع عنا FEV1 force vital capacity. FEV1 هي force expiratory volume in the first second. عندنا شيء اسمه FEV1 على force vital capacity ratio. من نسوي التيست للبيشنت عدت الريشيو جوا 75% او جوا 80% اذا very young patient، جوا 70% اذا شويه elderly، لان شويه هاي الريشيو تتحرك ويا العمر. كل ما كبرنا كل ما شويه الريشيو قلت النورمال رينج. يعني مثلا الشايب 80 سنه 70% accepted ريشيو، بينما باليانج عمره مثلا 12 سنه 85% لازم، او 83% should be normal. فبس نشوف شويه الريشيو قليله، نشوف ال FEV1 mildly reduced, we have to give the patient
inhaled salbutamol يعني لو دوز، دائما معتاد نعطي 400 مايكروغرام 4 بخات، ونخليه ربع ساعه يرتاح، 3 ساعات بعدين نرجع نسوي له السبيرومتري ونشوف الانكريز بالFEV1. If there is increase more than 12% in FEV1 or there is more than 20 cc 20 ml مرات ما توصل 12% بس اكو صعود 200 ml increase following administration of bronchodilator or trial of steroid, so that should be considered as asthma plus طبعا compatible clinical history مثل ما قلنا في البدايه. Greater confidence is gained when the increase is more than 15% or more than 40 cc increase in the FEV1. الترايل اوف ستيرويد مرات نستخدمها، المريض ما عندنا انهيلر او ما نقدر نستخدم الانهيلر، خاف كونتامينيشن يصير من المريض، نقول له هذا بريدنيزولون 30 ملغ، روح تعال بعد اسبوعين 3 نعيد لك الFEV1 اذا انكريز اكثر من 12% اكثر من 200 سي سي the patient is asthma. طريقه اخرى من خلال احنا نسميها بيك اكسبيرتوري فلوميتر دايري، نعطي المريض جهاز بيك اكسبيرتوري فلوميتر، نعطيه ورقه وقلم ونقول له سجل لنا الصبح ايش قد يقرا بالليل ايش قد يقرا، على مدى اسبوعين 3 اسابيع تجيب لنا اياه. تجيب لنا اياه الريدنج اذا diurnal variation اكثر من 20% on at least 3 days per week for 2 consecutive weeks, so it's most probably we are dealing with asthma. او طريقه اخيره FEV1 is decreased more than 15% after 6-minute exercise. ما كنا نطبقها بالبراكتس، نقول للمريض نشوف النورمال pulmonary function test عندك كف سجستيف مال اسمه، نقول له روح على الدرج هذا هنا، اصعد ونزل 6 دقائق 7 دقائق، نقعد يرتاح يعني 5 دقائق 10 دقائق لفه، ونرجع نشد على الجهاز مال pulmonary function test. If there is a reduction in FEV1 more than 15% from the baseline, so the patient could be considered as asthma. هذا هو diurnal variation نشوفه peak expiratory flow diary، ونشوف after initiating the steroid شلون صار variability قلت and the numbers increase، لأنه كان يدفع 300 سي سي قام يدفع 400 وأكثر وأكثر. Occupational exercise induced asthma. Exercise induced asthma قد تكون part من الأسمة العادية، وقد تكون هي مجرد entity بحد ذاتها exercise induced asthma. المريض يجينا يقول أنا ما عندي شيء، بس من أمارس رياضة وألعب طابة وكذا أروح مسبح يصير عندي يعني ديسنيا ويصير عندي dry cough كذا. نعم هاي موجودة بالبراكتس after يعني قلنا airway dryness due to exercise أو exposure to cold weather، إذا واحد سوى مثلا aerobic exercise بمكان بارد أو غيرها راح يصير عندنا bronchospasm that should be evident after يعني 5 to 10 minutes of exercise. and sometimes يعني ما تجينا بهالطريقة مثل ما موجود هنا بالجراف، يجينا المريض عنده dry cough مجرد ما يرتاح من الاكسرسايز. هاي أيضا way of presentation of exercise induced asthma, which is usually treated by Montelukast, the drug of choice, plus يعني يعني Ventolin on need or Ventolin before the exercise, and always advise the patient to do warming before يعني doing an exercise. Chest X-ray has no role in the diagnosis of asthma, but very important to exclude alternative diagnosis or complication. Alternative diagnosis ممكن patient عنده bronchogenic carcinoma جاي كف، ممكن المريض عنده allergic bronchopulmonary aspergillosis، ممكن bronchiectasis، ممكن COPD، ممكن مريض عنده pleural effusion جاي كف. فالchest X-ray essential to exclude alternative diagnosis or reaching for a complication. إذا المريض عنده pneumothorax at time of the presentation. Always don't forget to look or ask for nasal symptoms, nasal obstruction, rhinorrhea, or atopic dermatitis, associated asthma, allergies, food allergy, reflex, gastroesophageal reflex, laryngeal reflex, triggers, exercise, menstruation, social situations, stress, أيضا maybe يعني it may exacerbate asthma, experience sensitivity or family history of asthma. Important differential diagnosis in asthma هي دائما خليها ببالنا نسأل عليها هواية، هي upper airway obstruction syndromes، مثلا المريض عنده ستايدر، بدأ يجينا expiratory sound، واي كيس تجينا اسمه وشايل هالقد انهيلرز وياه،
المريض اساسا هو يجيك inspiratory sound. البيشنت هذا مو اسمه، ما دام inspiratory sound هو predominant that the patient is stridor lack of airway obstruction at the level يعني of trachea and above trachea vocal cord الفارنكس وهكذا. يعني هذا should be يعني لازم نستعين بالطبيب ENT او نستعين بالبرونكوسكوب for reaching the diagnosis. foreign body aspiration خاصه بالبيدياتريك tumors congestive cardiac failure نسميها cardiac asthma لان المريض عنده فيتشر مالت asthma وليج edema pulmonary edema وهايبوكسيا in the wheeze due to يعني airway congestion vocal cord dysfunction كمان presentation من يجونا يعني بالفيميلز دول بنعطيهم انهيلرز انه تزيد السيمبتومز عليهم من ياخذون انهيلر. هذا الفوكال كورد ديسفانكشن hyperventilation syndrome جماعه الانكزايتي chronic thromboembolic disease or pulmonary hypertension هذول يجون exertional dyspnea eosinophilic granulomatosis with cholangitis bronchiolitis and gastroesophageal reflux disease. المانجمنت اوف asthma هي step wise management. ما بدي ادوخكم هنا بتفاصيل هواي بالسلايدات if you want I can share the lecture with you later on but I will jump directly toward the graph اللي يلخص هذا الكلام لان احنا عندنا خطوات step 1 step 2 step 3 step 4 step 5 الجراف هو الموجود هنا. المريض قبل ما كنا بديفيدسون مال الاسماء اول ستيج اللي هي ستيج 1 كانت انه يوز فينتولين اون نيد يوز سالبيوتامول اون نيد او البيوتيرول بالكتب الامريكيه تكون الاسم لا هاي انلغت. حاليا تجينا جايد لاينز بريزنت يعني نيو تكست as long as the patient has been diagnosed as asthma should initiate controller therapy. شنو الكنترولر؟ هي الانهيلد ستيرويد. شنو الريليفر؟ هي البيتا agonist whether short acting beta agonist or long acting beta agonist with rapid يعني action مثل فورميترول او انه البيشنت ياخذ اللي هي انتي ماسكارينيك ايجنت مثل يعني براتروبيوم برومايد هذول يسموهم ريليفر. بس اهم شيء كورنر ستون بالمانجمنت قلنا الكنترولر اللي هي الستيرويد. فمن الستيب الاولى as long as the patient has been diagnosed as asthma start inhaled corticosteroid low dose. If the patient is not controlled طبعا المريض هو وياه short acting beta agonist considered if needed. Jump to another step. الستيب الثانيه هي add inhaled long acting beta agonist to low dose steroid or normally as a combination من الكومبلاينس مع المريض. ننطي كومباينيشن موجوده هواي كومباينيشن بالماركت سواء جينيريك او براند الكومباينيشن اوف لونج اكتنج بيتا اجونست اند انهيلد ستيرويد. بركز على ملاحظه جدا مهمه اللونج اكتنج بيتا اجونست should not be prescribed alone in patients with asthma because it may be associated with increased mortality. هاي الملاحظه كلش مهمه. لذلك البريبريشن اللي موجوده مال مثلا فورميترول وحده سالميترول وحده هاي خاصه بمرضى السي او بي دي اللي هم confirmed that they have COPD not licensed for patients with asthma very dangerous may result in increased mortality if used without steroid. So it's always in combination. Step 3 بعد صعد المريض another step add-on therapy نجي ندخل leukotriene receptor antagonist may be used thiophanines on need may be used sustained release preparation أو إنه increase the dose of inhaled steroid من إنه low dose plus يعني long acting beta agonist to intermediate dose plus long acting beta agonist. يعني راح تضطر شوية تغير الانهيلر مالت البيشنت مثلا for example مثلا المريض عنده يعني فلوتيكازون 250 كان بياخذ ويا سالميترول 50 راح تصعد فلوتيكازون 500 سالميترول 50 وهكذا تصعد شويه شويه ستيب باي ستيب. مريض السيمبتوم ستيل بيرزيستنت لان هنا راح نوصل هاي دوز ستيرويد. توصل هاي دوز ستيرويد قدام توبيكال ستيرويد ما نخاف من عندها. هاي دوز ستيرويد combined with trial using high dose steroid addition of fourth drug اللي هي leukotriene receptor antagonist and release thiophanine and long acting anti-muscarinic. تبع عليهم الستيب 4 يجينا اللونج اكتنج انتي ماسكارينيك اللي هو الدراجز اللي already كان licensed for patient with COPD start licensed for patient with asthma as well
اللي هو عندنا تايتروبيوم. ستيب الاخرى patient still not controlled, still symptomatic, still the asthma is fully controlled or uncontrolled. نروح باتجاه يعني use short courses of يعني oral steroid plus the inhalers and oral medication, and consider other therapies like immune modulators مثل الأوماليزوماب وميكوليزوماب وغيرها من جماعة immune modulating agent. هذا latest graph from GINA guidelines. يعني صراحة هو الامتحان، يعني أنت والممتحن أنت وحظك، الممتحن بعد ما يعتمد على الكتب القديمة يجيب لك إياها على الجراف الأولاني اللي كنت أنا أحكي به، معتمد على الجينا جايد لاينز الحديثة وأبديتد، راح يسألك من هنا. الجينا جايد لاينز حددت المرضى والأسمى within two tracks، track 1 و track 2. track 2 هذا not applicable in Iraq لأن المريض لازم شايل وياه inhaled steroid بنفس الوقت شايل وياه inhaled short acting beta agonist، لازم شايل 2 inhalers، هذا يعني not practical. احنا نريد track 1 اللي هو applicable patient in Iraq in general، هو طبعا المفضل يعني هو track 1 رقم 1 عالميا هو المتبع، اللي هو المريض step 1 step 2 as needed low dose inhaled corticosteroid plus formoterol، يعني مو اي يعني long acting beta agonist، formoterol. ليش؟ لان بي short acting properties يشتغل مثل السالبيوتامول بسرعه مثل البنتولين، يعني بتستخدم الهيلث combination of budesonide plus formoterol، تستخدمه as a reliever نفس الوقت هو controller at the same time، فهو يبقى على طول الوقت reliever as needed low dose ICS plus formoterol، إضافة إلى نبدأ من ستيب 3 low dose maintenance ICS formoterol، يعني تقدر تعطي يعني شرطة واحدة مال ICS formoterol باليوم بلس يعني بخة واحدة as needed. صعد مستوى ثاني وصلنا للستيب 4، تقدر يعني بالستيب 3 العفو سحبتين وواحدة إضافية. ستيب 4 ميديوم دوز راح تصعد شويه، تخلي مثلا 3 سحبات باليوم مالت البوديسونايد بلس فورمترول وياها از نيدد سحبه اضافيه من بوديسونايد فورمترول بلس اد اون may need to add on nicotine receptor antagonist add on slow release thiophelline, or if the patient in step 5 short courses of oral steroid plus anti interleukin 6 anti IgE وغيرها من النيوست ميديكيشن اسمى. طبعا هنا تشوفوها انه الاديشن اوف nicotine receptor antagonist within step 3 ليش احنا نضيفه؟ الفكره من عنده هو مو ذاك so effective in patient with asthma but to minimize the exposure for steroid for the patient with asthma. Even if we use topical there is يعني a little bit يعني systemic adverse effect of these steroid. حتى البوديسونايد اللي هو اقل واحد سلبي absorption واقل واحد يعني اكثر واحد بفيرست باس ميتابوليزم هم systemic adverse effect. يجينا المريض يقول I gained weight يصير عندي acne يصير عندي sugar fully controlled وغيرها من التوبيكال اللوكال العفو complication like dysphonia and candidiasis. فاحنا عندنا المريض العراقي دائما يقعد بالتراك 1 دائما نخليه. طبعا الدوز اوف ستيرويد تختلف، مطلوب من عندكم انه تطلعون عليها بالامتحان راح يمتحنك وكأن انت بالمونولوجيست وتعرف الانهيلد ستيرويد شنو اللو دوز، ايش قد اللو دوز، ايش قد الهاي دوز، ايش قد الانترميديت دوز. ما راح يجيب لك هاي العباره انه هاي دوز تساعد على انترميديت، راح يجيب لك دوز محدده، يقول لك المريض ياخذ بوديسونايد 200 مايكرو، شو تسوي له؟ نكست ستيب يقول اساعده 400 مايكرو، فلازم انت تكون اوريدي تعرف انه البوديسونايد 200 الى 400 هي لو دوز، 400 الى 800 هي ميديوم دوز، فوق ال 800 هي هاي دوز. also البيكلوميثازون لازم تكون على درايه، البيكلوميثازون اللي هو المستخدم هسه الاتش اف اي 100 الى 200 200 الى 400 اكثر من 400. عندنا ايضا كومنلي يوزد لوتيكازون اللي هو هذا الموجود الاتش اف اي 100 الى 250 فوق 250 الى اكثر من 500 وهكذا. فلازم تكون عندك درايه خاصه بهذول الثلاثه بيكلوميثازون بوديسونايد لوتيكازون اللي هي كومنلي يعني نشوفهم ونلاحظهم بالاكزام يكرروها دائما، ما يروحون على الموميتازون وغيرها لان rarely يعني to be used in asthma can used inhaled topical on مثلا
بالجماعه ENT بالنيزل الرجي وغيرها. هذا الميتر دوز انهيلر، هذا السبيسر، لازم نعرف شنو الميتر دوز انهيلر، لازم نعرف الديسكس، عندي هيلر، تويست هيلر، كلها اسماء تجاريه تخليها الشركات. but we have to be educated about it. الفليكس هيلر، النيو هيلر، السبيمت، البرجير، التيربو هيلر وغيرها. طبعا كلها تعتمد على البيشنت بريفرنس، كلها شغاله. عندنا مشكله اذا المريض يعرف يستخدم ميتر دوز انهيلر تشيب افيلبل اكسبتد، اوكي ماكو مشكله يقدر يستخدمه. المريض بريفير ديسكاس، اوكي يستخدم ديسكاس. المريض يحب يستخدم الهاند هيلر، نظام الكبسوله يطلقها، اوكي. اعتمد على البيشنت بريفرنس، لان واحده من الشغلات الكونسيرن المهمه بالمانجمنت اوف اسما از بيشنت كومبلاينس بالميديكيشن، قناعه المريض. المريض على بالك يعني انت تقتنع بالعلاج، مو هو جاي مريض تريد تعالجه والمفروض يريد من عندك سوليوشن. هاي مشكلتنا ويا مرضى الاسنه. يعني مثل مشكلتنا مرضى الهايبرتنشن، يجيك ضغطه 20 بس انا ما اريد دواء، يعني نفس المشكله. الاسمه راح يجيك بس لا تنطيني انهيلر، يقول له اعطيك ستيرويد بي سايد افكت، يقول لك لا انا مالي سايد افكت، فمشكله. فنتحايل على المريض مرات، يعني هاي طريقه الاكسبشن، عرض له هذا الانهيلر شكله وهيك شكله كبسوله مصلحته طبعا، يعني فكره اول ثانيه هي مصلحه المريض. التيربو هيلر موجود، هاند هيلر، ديسكس which kind of inhaler patient convinced with use it, okay it's acceptable. فماكو اسبقيه الواحد على الثاني. فخاف يجيك سنجل تشويس يقول لك التيربو هيلر احسن من ما شنو، يقول له لا patient preference، راح يجيب لك واحد بالسنجل تشويس يقول لك patient preference، نعم تختار البيشنت preference. الليفل اوف اسما كنترول طبعا تختلف، يعني مستويات معينه. عندنا الهيستوري هو الاساس بالدايجنوستس، الهيستوري هو الاساس بالفولو اب. الهيستوري قد مهم، ايش قد احنا مهملين به، بس هو ايش قد مهم، يعني هو يعني essential من اسمه دايجنوستس اند فولو اب مانجمنت. فعندنا اسئله معينه نسال اللي هي plus if we have access to peak expiratory flow meter or FEV1 we can use it. اسئله نسالها daytime symptoms عندك موجوده، راح يقول لك yes or no and how frequent، اكثر من twice per week شويه high significant، اكثر من اقل من twice per week اوكي control. زين limitation of activity، any limitation of activity should be considered important. Nocturnal symptoms, any nocturnal symptoms in any week should be considered important. Need for rescue therapy اكثر من twice per week should be considered important. راح نجمع نقاط. إذا المريض جاب أكثر من 3 نقاط دخل المريض بخانة uncontrolled asthma. إذا المريض جاب نقطتين partially controlled asthma. Both of them نفس الشيء يحتاجون بس مجرد optimization of the management. أيضا exacerbation history very important، مثل ما كنا نحكي على exacerbation that necessitate hospital COPD، أيضا it's important in asthma. exacerbation history لازم هم نركز عليه. none موجود أكثر من 1 per year، one in any ويك كلش مهم نخليه بقضايا الكنترول partially controlled and controlled so the level of medicine should be increased. راح تقولون هذا البوكس مو كلش مهم، لا انا راح اقول لكم كلش مهم. نفس الشيء من راح يجيب لك السؤال، ما راح يجيب لك يقول لك البيشنت partially controlled what will you do، لا راح يجيب لك هيستوري، يقول لك البيشنت عنده 3 مرات بالشهر اللي فات صار عنده ديسنيا، وصار عنده قبل شهرين مره واحده غاب من العمل مالته ديو تو ديسنيا، وسويت له بيك اكسبيراتوري فلو ريت وطلعت اقل من 75% من البريدكتد. انت عاد مطلوب من عندك تحط هذا بخانه الانكونترول، وحده تحطه بخانه البارشلي لو كنترول، هذا الحساب مالتك. and next step what will you do؟ راح يكون السؤال مكون من شقين، الشق الاول انه شنو هذا المريض بيا خانه خليته، ثاني خطوه بما انه انت خليته بهاي الخانه شنو النكست ستيب ان ذا مانجمنت وات ويل يو دو. ننتبه عليها هاي النقاط كلش مهم، هذا البوكس كلش مهم، مرات هو الكي مالت الحل مالت الكيس مال الاسم. اسمه اكساسربيشن او بعض المصادر ما تقبل بمصطلح اكساسربيشن، اسمها اكيوت سيفير اسمه. واحده من المشاكل المهمه اللي احنا نواجهها بالبراكتس، يعني سواء على الداي كلينيك، سواء على الريسبيراتوري كلينيك، على الامرجنسي روم، هو increasing symptoms whatever the precipitant, whether infection, whether exposure to allergies, whether يعني
comorbidities أخرى. أهم شيء إنه patient develop severe symptoms that bring him to the hospital. patient يستخدم الانهيلر at home ماكو ريسبونس، يستخدم الترايل مالت اورال ستيرويد يجوز عنده جوا ايده بريدنيزولون ما استفاد، جاك الهوسبيتال. هذا دخل بمصطلح الاسما exacerbation acute severe asthma. Very important to be considered and to be evaluated carefully. يعني 10% من هذول جماعه الاسما exacerbation هم من جماعه البريتل اسما، والبريتل اسما كلش ريسكي هذول. على غفله يصير عنده silent chest وكومبليت يعني closure of the airway and we may result in يعني acute type 1 respiratory failure and death. فشويه نكون careful. هذا الجدول ايضا مهم. طبعا كل هالمستسقات هاي المصادر من ديفيدسون اللي هو احسن مصدر يتكلم عن الاسماء بطريقه concentrated ومرتبه. هنا اجت مقسمين الى acute severe asthma, life threatening asthma, near fatal asthma, and this criteria should be recalled at the time of exam or at the time of the emergency. هم يعتمدون على peak expiratory flow rate. unfortunately peak expiratory flow rate ما نستخدمه، يعني من ضمنهم اني يعني ما كلش نستخدمه. موجود المريض شلون يتعقموا بس الكوفيد وماكو ديسبوزبل ومن السوالف. فيا اما البيك expiratory flow rate طالع من 33 الى 50 او decrease اقل، او هو اوريدي جاني اقل من 200 سي سي، او respiratory rate عنده عاليه فوق 25، heart rate عالي، inability to complete one sentence in one breath. هذا البيشنت دخل بالاكيوت سيفير اسما، هو اوريدي جاي. البيشنت دخل مستوى عالي صار في ابجريد اللي هو لايف ثريتنينج اسما، لما نزلت البيك سبايك فلو ريت اقل من 33% او اقل من 100 سي سي at time of presentation بلس هايبوكسيميا، الاكسجين مالته نزل جوا 92%. هذا كلش مهم. او نورمال كابنيا. نورمال كابنيا بالاسما كان نوت بي اكسبتد. بالاكيوت سيفير اسما يجينا المريض هايبوكابنيا ديو تو هايبر فنتيليشن، عنده وش اوت اوف سي او 2، ما عنده مشكله بالسي او 2 يتخلص منه، بس الجيننج اوف او 2 هو المشكله بها. فاي نورمال اور ايفن يعني نورمال يعني بي سي او 2 بالبراكتس should alert you that the patient is life-threatening asthma. اذا صعدت من sunrise بي سي او 2 دخل المريض near fatal asthma. في اي بي سي او 2 عاليه مريض الاسما patient should be intubated، ما بها مجال، ما عندنا حل ثاني. silent chest, cyanosis, feeble respiratory effort, bradycardia, arrhythmia, hypertension, exhaustion, confusion, coma. كل هذول فيتشر يعني واحده من عندهم او اكثر، خاصه الارقام، يعني هم يجيبون اياها يركزون على الارقام مرات يخليك يعني تدخل اتجاه انه هذا acute severe or life threatening or near fatal asthma. اهم شيء هو rise PaCO2 that put you in the put the patient in the category of near fatal asthma which needs requiring urgent mechanical ventilation. هنا الالجوريثم يعني how to deal with cases، يعني شلون راح تتعامل ويا المرضى اللي يجوك اسما في الامرجنسي. هاي الطريقه هي الساينتفك واي، الطريقه المعتاده وشوفوها ايضا يعني بنرجع معتمده على البيك اكسبيرتوري فلو ميجر. احنا هنا مشكله، يعني مشكله يعني عقبه حقيقيه لتطبيق هذا الباراجراف بالبراكتس. ما عندنا بيك اكسبيرتوري فلو ميتر، ما مستخدمين، انا شخصيا ما مستخدمه. فهنا راح ندخل بالمشكله. احنا للاسف نظام يعني التعامل ويانا هي نظام التقدير. انت تقديرك للكيس شنو؟ مرات اندر استيميتد المريض الديسشارج، المريض يرجع لك بعدين complicated، او مرات اوفر استيميتد المريض نلقاه بالميديكال وورد نايم، هو سيمبل اسما اتاك والكلير تشيست ما عنده اي مشاكل ونورمال ارتيريال بلاد جاز اناليسيس. واي ذا بيشنت هير؟ ما حد يعرف ليش. لان احنا عندنا حلقه مفقوده بالمانجمنت اللي هو بيك expiratory flow meter should be available after giving rescue therapy اللي هي الستيرويد and nebulized salbutamol. If the patient improved, patient can be discharged home. If the patient has no history of exacerbation, history of hospitalization due to asthma before, can be discharged home and reviewed by general practitioner. If the patient has moderate attack, peak expiratory flow rate مالته بين 51 و 75%، need arterial blood gas analysis, nebulized salbutamol, oxygen therapy, steroid therapy سواء prednisolone oral or equivalent hydrocortisone 100 إلى 200 ملغ IV. Wait 30 minutes, remeasure peak expiratory flow rate. If improved, can be discharged home. If the patient
deteriorated or still peak expired flow rate below 60% of predicted. وهذا الرقم هو هنا المهم. مرات من يجيبون الاسئله بس يدخلوك بهاي الخانه انه البيك اكسباير فلو ريت اقل من 60% بعد البريدكتد. شو تسوي؟ دستر ولا تبقيه؟ حتى لو يقول لك المريض ويل بس البيك اكسباير فلو ريت اقل من 60%، admit the patient and consider evaluation in the medical ward. And if the patient deteriorates much more, the patient should be referred to intensive care unit or respiratory care unit. Management of mild to moderate exacerbation هو انه يا اما تستخدم البنتولين نبيلايزر او انهيلر لو دوز يعني او ميديوم دوز ستيرويد، اسمه شورت بيرست اوف ستيرويد مثلا 5 ايام بريدنيزولون على 20 ملغ وانس ديلي، او انه ممكن يعني بطريقه اخرى اللي هي we can use a combination of formoterol salmeterol together. المريض يقدر يستخدمها اذا الانهيلر عنده البيت، نقول له اخذ بختين من يصير عندك اتاك، طقه واسحب، بعدين ارجع طقه للجهاز، اسحب سحبه ثانيه وشوف روحك ورا نص ساعه اذا ما تحسنت تقدر عاد تراجع emergency room. Indication of rescue course of steroid مهمه. طبعا من مصدر لمصدر راح تلقون الكورس مال الستيرويد والدوز مالته تختلف، ناس تقول 40 ملغ 5 ايام، ناس تقول 20 ملغ 5 ايام، ناس تقول 30 ملغ 3 اسابيع وهكذا. الماشي هو 30 الى 60 ملغ. هذا صور المصدر ديفيدسون required for 5 to 7 days. Not need tapering because the period of and giving steroid is short. Indication for rescue courses include symptoms and peak expired flow rate progressively worsening day by day with fall of peak expired flow rate below 60. إن هذا الرقم مهم. 60 of the patient personal based recording, onset or worsening of sleep disturbance by asthma. دائما night symptoms with worsening at night مهمة بالريسكيو، يعني indication of rescue. persistent morning symptoms until midday. المريض ده يقول لك يعني اخذ التريتمنت مالتي، اخذ يعني هاي دوز انهيل ستيرويد، اخذ مونتيلوكاس، اخذ ستوريستيفينين، but I still complaining from يعني midday symptoms. نعطيه rescue steroid, a short course of steroid, the lowest possible dose طبعا. Progressively diminished response to inhaled bronchodilator symptoms that sufficiently severe require treatment nebulized or injectable bronchodilator. المريض يسمح انه يروح على مضمن على طوارئ او على مركز صحي ياخذ nebulized salbutamol ويطلع. Management of acute severe asthma طرقنا لها قبل شويه انه المريض should be stabilized with steroid, O2, salbutamol. Sometimes we use pratropium bromide. كنا قبل pratropium bromide نحن بنشوفه كنا نستخدم الاتروبين اللي هو for injectable، نكسر الامبوله نخليها بجهاز النبيلايزر as anticholinergic bronchodilator نستخدمها. اضافه الى طرق جديده ايضا اقرتها الجينا جايد لاينز بال 2021 نلقاها بالتكست بعد سنتين ثلاثه، اللي هو يوز بوديسينايد at the emergency room. ننطي 0.5 الى 1 ملغ بوديسينايد، هاي الامبولات الصغار نكسرها نخليها بالنبيلايزر ياخذها المريض، تقلل النيد للريسكيو اورال ستيرويد، تقلل النيد للهاي دوز او سالبيوتامول. اللي نعرف الهاي دوز من سالبيوتامول بالامرجنسي ترى خطر لان يدخل المريض بلاكتيك اسيدوسس، فانتبه لهذا الموضوع. يعني ما يصير نعطي سالبيوتامول in high doses. Chest X-ray may be needed if the patient is suspected to have مثلا mucus plaque مسويت له يعني collapse, or the patient has مثلا pneumothorax or coexistence of مثلا bronchopneumonia or congestive heart failure or whatever. injectable bronchodilators يعني هو يعني دائما نشوفه متغير من سنه الى سنه، من مصدر الى مصدر. قبل كان الثايوفيلين رقم 1، بس الثايوفيلين نزل صار رقم 2، صعد رقم 1 هو المغنيسيوم سلفيت، الثايوفيلين صار رقم 2، واخر واحد بالانجكتبل bronchodilator should be used يعني very cautiously اللي هو salbutamol infusion اللي هو can be used in patient with مثلا silent chest يعني life threatening asthma under يعني close monitoring with يعني monitoring of the heart rate, monitoring for arrhythmia, وطبعا absolutely contraindicated patient with ischemic heart disease or AF or any type of serious arrhythmia. Assisted ventilation is very important يعني in patient with asthma. When to consider assisted ventilation؟ هذا أيضا سؤال يتكرر دائما يعني بالعمل اللي كنا نعاني، يعني يسالونا دائما عليه ويدرونا دائما في ناسيه هذا الموضوع، ما نحفظه كل زين.
اللي هي لما المريض يجينا كوما، respiratory arrest, deterioration of arterial blood gas tension despite of optimal medical therapy اللي هو لما ينزل ال PaO2 جوا 60 and falling, or PaCO2 reach the normal أو little bit higher than normal 45 and rising, pH low جوا 7.2 هو المعتاد الرقم اللي يعني يستخدموه exhaustion, confusion and drowsiness. حاولت قدر الامكان يعني اختصرها للمحاضره من الاسئله. راح تقولون اكو ديفكت فلان بارت اتفق وياكم، بس على مستوى يعني الاندر بوست جرادويت اكثر من هاي المعلومات ما راح نحتاج. حتى احنا بالبراكتس المعلومات البقيه نحسها كماليات وحش زايد اكثر مما هي تطبق ابليكابل، اكثر من هذا الكلام ما يتطبق بالفيلد مالت الاسمه، ما عدا يعني الانستتيوشنز اللي هي سبيشالايزد ان اسمه مانجمنت اللي هم يعتمدون مثل immunotherapy لايك مثلا الأوماليزوماب لايك ميبوليزوماب، راح نتطرق لها شفهيا شنو هذول. مثلا الأوماليزوماب والانتي اي جي اي اللي نستخدم البيشنت بالاسمه واللي عنده ليفل مال اي جي اي من 30 الى 700، هذا كرايتيريا. البيشنت عنده previous history of exacerbation، البيشنت مانديتري عنده history of atopy، عنده اكزيما واتوبي ورينوسينوسايتس وياها، الاي جي اي ليفل مالته عالي، عندك اكساسربيشن قديمه، المريض ده يضطر يوز frequent dosing of oral steroid، هذا البيشنت indicated for omalizumab therapy اللي هو الانتي اي جي اي. المجموعه الاخرى اللي هي انتي انترليوكين 5 اللي هي رستازوماب، ميبوليزوماب وغيرها، هذول ايضا لهم انديكيشن خاصه انه البيشنت عنده يعني اوبتيمال ميديكال ثيرابي، ستيل سيمتوماتيك، اكسباتري فلوريد مالته قليل، المريض عنده at least 4 attacks of يعني asthma per year that necessitate rescue therapy with steroid or patient steroid dependent asthma. Patient ما عنده feature مالت hyper IgE, so these are candidate for anti-interleukin 5 therapies, and the response is variable from patient to patient. يعني مرات مريض مجمع كرايتيريا بس ما بي ريسبونس، مرات مريض ما مجمع كرايتيريا وياخذ هاي الثيرابي، هو insist to be taken and the response is يعني satisfactory, and these management are extremely expensive and unfortunately not available in Iraq. نجي على الأسئلة. دكتور عباس يعني نقدم لكم إياه إن شاء الله. اي دكتور مروان، انا صيدلي سرمد وياك ان شاء الله. دكتور سرمد تفضل. يعني يا عمي سم فتحة البول. نعم. السؤال نقرا لهم اياه للستودنتس، خاف يعني البول مغطى عليها. العفو دكتور. نعم. Question 1. A 19-year-old man was diagnosed with the asthma in childhood. He has previously had a good disease control and he has not previously taken a regular preventer inhaler. Since starting university, his asthma control has declined. He has taking clomethazone dipropionate inhaler 80 microgram 3 puffs twice daily for the last 3 months. Despite this, he is still waking 2 nights a week and he is using his salbutamol inhaler most day. His asthma control test score is 19. What is the single best next step in the management? Please choose your answer.
دكتور لحد الآن 34 من 56 just answer. فهمت نص دقيقة بعد يعني السؤال. دائما التايم مالت الكويستشن بالامتحان ما يتجاوز الدقيقة و40 ثانية تقريبا المسموح. الفكرة بالامتحانات هو انه تجاوب هذا الوقت، يعني اذا نعطيك 5 دقائق ممكن تجاوبه انت السؤال، يعني تدوخ فيه وتجاوبه. فمرات الفكرة مو انه تعرف تجاوب ولا لا، قد ما انت تعرف تجاوب السؤال بالوقت المحدد المسموح لك ولا لا. هي هاي الفكرة مرات الامتحانات. نعم. اي شوف الأجوبة. أي دكتور. نعم. الأغلبية. دكتور نعم. أغلبية على سي. نعم. احنا نرجع للجراف. الخطوة الثانية قلنا من لو دوز ستيرويد عندنا البيشنت بس بده يستخدم يعني اون نيد مثلا هيلرز عادية سالبيوتامول. الخطوة التالية هو احنا نريد نسوي more control of symptoms. More control of symptoms can be gained with addition of long-acting beta agonist plus يعني keeping the dose of steroid. الخطوة الأولى. بعدين الخطوة الثالثة تتضمن الصعود من intermediate dose steroid من low dose steroid إلى intermediate أو من intermediate إذا كانت إلى high dose. فلذلك الجواب يعني should be يعني B هو addition of long acting beta agonist. احنا نريد المريض تتحسن السيمبتومز مالته. هو poorly controlled. نعم. واحدة من الويز اوف مانجمنت انه اد اون ثيرابي نقدر نضيف لي كوتين ريسبتور انتاجونست صحيح. اللي يقول اسوي دوز مال ستيرويد ازيدها يقول له صحيح. اثنيناتهم صحيحه. But the most accurate answer هو انه add long acting beta agonist to gain more symptomatic benefit with lowest possible dose exposed يعني exposure by the patient. هاي الفكرة من السؤال. السؤال اللي بعده. نعم دكتور سلمى تقدم لهم إياه السؤال. العفو دكتور. Question 2. You are asked to review a 32 years old woman in the clinic because her general practitioner is concerned about her asthma control during winter. She takes beclomethasone dipropionate 100 microgram twice daily and leukotriene receptor antagonist اللي هو المونتيلوكاست and a peak flow diary confirms significant diurnal variation and lung function laboratory spirometry confirms airway obstruction. Allergy skin testing to common hero allergens confirms grass pollen allergy. Exhaled AVNO in clinic is measured at 55 parts per billion. Her inhaler is increased to 200 milligram twice daily via spacer and her inhaler technique checked by the asthma specialist nurse. She returns to the clinic 3 months later and exhaled FeNO is measured at 58 parts per billion. What is the single most likely explanation for the persistently raised FeNO? A. Concomitant allergy. B. Incorrect diagnosis. C. Poor compliance with inhaled therapies. D. Smoking. E. Subclinical asthma exacerbation. FeNO very important يعني number بالاكزام بالبراكتس ما حد يستخدمه بس هم بالاكزام يحبوه ويكرروه. الفراكشن اكسبريشن اوف نيتريك اوكسايد اللي هي علامه على انه الايروي هايبر انفلاميشن ايزاينوفيل نيتروفيل ممكن بالايروي ريزيستنت ايروي انفلاميشن يا اما الدوز مالته مال الستيرويد انفكشن يا اما توصل بشكل صحيح هيك خلينا نفكر. النورمال FeNO should be less than 20 من 20 الى 50 تقريبا بوردر لاين. فوق ال 50 مريض should be considered as يعني يعني المريض عنده uncontrolled مشكله. شنو السبب اللي دا يخلي ال FeNO كلش عالي؟ ليش المريض uncontrolled؟ يعني هنا هو يريد الموست لايكلي كوز يعني كل هذول ممكن اسباب.
طبعا هذا السؤال تقليدي وتراديشنال يجي يعني بالاكزام يتكرر. حتى لما يجيب اثنين بس يجيب لك ان البيشنت ستيل نوت كنترول، بعد عنده symptoms تزيد مرات بالسيفيريتي. نعم هسه انتهى الوقت. شنو الاجوبه اللي عندك دكتور سالم؟ دكتور 40% for C اللي هو poor poor compliance with inhaled therapies. نعم وهذا البيست تشويس should be يعني taken هو poor compliance with inhaled therapies. اغلب المرضى لا يعرفون يستخدمون الانهيلرز، حتى ورا متعلمهم بالبيت ينسى طريقه الاستخدام مالته، ما يقبل يستخدم يوتيوب يشوف شلون يتعلم طريقه الاستخدام مالته. هو most common cause of poorly controlled asthma in patients prescribed good يعني accurate management هو البور drug compliance. يا اما بده ياخذه نهاية جزء من الانهيلر، يا اما بده ياخذه بشكل صحيح. هاي اللي نعاني من عندنا احنا بالبراكتس. هاي الاسئله خلصت، بقت يعني اسئله الاتندنس. اي دكتور نبي كيو اند اي، عندنا مجموعه اسئله. السؤال الاول من دكتور محمود جواد كاتب what is the specific indication of ultra long acting beta 2 agonist like indicatyrol with steroid اللي هو سيكوادرا spray, and what is the substitution if not available? Thank you so much for a great lecture. شكرا دكتور على هذا السؤال. يعني صراحه هو الالكترول نوت يعني ليسانس فور اسما يعني بالطريقه المعتاده، هو موجه بشكل رئيسي للمرضى السي او بي دي. يعني من لونج اكتنج بيتا اجونست الموجهه لمرضى السي او بي دي. شوي نبتعد كلمه الترا لونج اكتنج شويه قضايا مال الشركات بروباغندا اكثر مما هي واقعيه. يعني هو جات اللونج اكتنج بشكل رئيسي وينتهي وانس ديلي، بس هو موجه بشكل رئيسي لمرضى السي او بي دي وليس المرضى الاسما. يعني not designed for patients with asthma. حتى بالجايد لاينز مذكوره يعني هو بالمانجمنت انه can be considered but not so frequently used in patients with asthma. Unfortunately not available in Iraq. بس عندنا احنا مش موجوده يعني long acting beta agonist in Iraq اللي هي موجوده in combination طبعا بالستيرويد اللي هي الفورميترول بالسينايد، موجود عندنا السالمترول والفلوتيكازون. يعني موجوده هذا الكومباينيشن وين كان جنريك البراند نوت ليسانس يعني ما موجود عندنا السيريتايد الديسكاس. يعني شركه جي اس كي ما موجوده بالعراق، يعني هذا الموجود كله يعني كلاوات. بس عندنا شركات جنريك موجود فلوتيكازون ويا السالمترول. المعتاد احنا نستخدم فورميترول بودسينايد، صح هو لونج اكتنج twice daily should be given but with short يعني acting properties. خلينا نستخدمه as a reliever at the same time. خلينا نعمل بنهيلر واحد هو كنترولر هو reliever. نعم. Second question from Dr. Ahmed Sultan. Why cessation of long-acting beta agonist after use in combination with ICS may increase the mortality? Is it due to arrhythmias? لا هو احنا يعني الاي سي اس mandatory بالمانجمنت. But if we use long-acting beta agonist without ICS يعني بنستخدم بس reliever البيشنتس at risk of mortality. Why explanation موجودة؟ الأكثر explanation إنه البيشنت راح يظل rely on bronchodilators
بس ال inflammatory process is ongoing and rising. بس يصير عنده exposure للانتيجين بتركيز عالي، اي exacerbation راح تجي قوي، ممكن تدخل المريض acute severe asthma that leads to the level of near fatal asthma and the patient may pass away. زين. بينما المريض اللي هو يستخدم long acting beta agonist بنفس الوقت اذا يستخدم reliever يصير عنده مال acute exacerbation يكون mild. explanation الاخر main causes of arrhythmia. نعم موجود. explanation الاخر ان البيشنت يظل ديبندنت عليه وبنفس الوقت راح يكون يعني away from يعني reliever، راح قدر الامكان يكون يعني بعيد عن هذا الستيرويد. كيف عاد؟ الشغله الاخرى ايضا نسوي احنا نسميها يعني شغله الاب والداون ريجوليشن اوف ريسبتور اوف بيتا بلوكر. راح يصير عندنا احنا داون ريجوليشن اوف ريسبتور بيتا بلوكر حتى من يصير اتاك، يعني البيشنت راح يكون الاتاك مالته فيري سيفير. فهاي كلها اكسبلانيشن، بس هو انه الفكره انه mortality كلش عالي if used يعني long acting beta agonist alone without controller steroid. Thanks, Dr. Marwan. The third question from Dr. Muqdad Hassan. How can assess the severity and management of acute severe asthma if you don't have PF and ABG analysis? Excellent. يعني good question لان هذا more practical question عندنا. انه احنا هاي مشكلتنا شوي عيب نقولها عينك ميزانك، هذا مش شيء مو صحيح، نعتمد على الاكسبيرينس مالتنا. كنا حتى احنا مو اكسبيرت في الفيلد مال الاسماء، يعني كنا فيزيشن او بلمونري فيزيشن، حتى السب سينيور كنا احنا بعدنا يعني مو كلش اكسبيرت في الفيلد. فانت حسب البرزنتيشن مالت المريض، عنده اكساسربيشن سابق، هذا اهم سؤال دائما نساله. how frequent the symptoms دائما نسال الاسئله مال كنترول وان كنترول، يعني هي ان جنرال. how frequent the symptoms that he has قبل الاكساسربيشن، هذا اللي هنا عنده نايت symptoms ولا بنستخدم النبيولايزد فنتولين بالبيت او الانهيلر برونكو دايليتر بالبيت يستفاد ولا. اسئله ما لها علاقه كلش بالموضوع، بس تعطينا فكره انه هذا المريض يعني شويه ريسكي، هذا لازم ادمشن، انه هذا المريض الاكساسربيشن هو يعني يعني more will have more benign course and can be discharged. فاذا المريض ما عنده اتاكس مال اكساسربيشن سابق وداخل المستشفى، او ما عنده انكيوبيشن سابق من وراء الاسمى، او المريض ما عنده نايت سيمبتومز، او المريض ما عنده سو فريكوينت سيمبتومز بالاسابيع اللي فاتت بحيث يستخدم يعني فنتولين هوايه بحيث يقول لك يخلص في الاسبوع قنينتين فنتولين، او المريض يعني good socio-economic status، المريض عنده support family support موجودين وياه، المريض بيته قريب من الهوسبيتال، هذول يعني كان بيديسشارجهم. بس اذا عنده symptoms شديده، عنده يعني attacks مالت exacerbation عالي وانتبيتد قبل وكذا، لا هذا patient should be admitted to the hospital for the safety. وعدا ذلك ما راح نقدر نسوي ترايج بشكل صحيح اذا ما عندنا في اكسبيرتال فلوميتر اللي هو جهاز كلش رخيص سعره ما يمكن 5000 دينار، مرات توفر شركات الادويه حتى مجاني، موجود حتى من الكترونيك ديفايس سعرها تقريبا $100. Thanks, Dr. Marwan. The fourth question: in a case of acute life-threatening asthma of a child 9 years old, which will improve first, sign and symptoms are PFT and arterial blood gas parameters after treatment? Child ايش قد عمره؟ 9 years old. 9 years old. يعني هي صراحه يعني ما مر علي انا هذا السؤال سابقا، بغض النظر عن هو تشايلد او انه يعني بيدياتريك او انه ادلت، بس هي احنا الفكره ان السيمبتومز what's the indication of arterial blood gas analysis؟ ما عنده indication of arterial blood gas analysis unless the patient have severe exacerbation. البيشنت يعني داخل مرحله الاكيوت سيفير اسما على يعني اللايف ثريتنينج اسما داخل على نير فيرتال، يلا نروح باتجاه الارتيريال بلاد جاز اناليسيس. بس احنا صراحه بالاسما بالمانجمنت وبالدايجنوستس ريلاي يعني always on the clinical feature. يعني precise answer about this question I'm sorry I have no answer about it. يعني ما عندي ذيك الايديا عن الموضوع. Thanks, Dr. Marwan. The next question from Dr. Nihat Shakir: should people with asthma who use inhaled corticosteroids, oral corticosteroids, get the COVID-19 vaccine?
is there any contraindications of vaccine to asthmatic patients in general? لا طبعا يعني بالكوفيد لازم ياخذ الفاكسين وبالاسماء البرايورتي حاله من حال اي كرونيك illness ثاني مثل hypertension, diabetes, congestive heart failure should be vaccinated even while he is taking يعني steroid. نمشي على الجايد لاينز العامه بغض النظر اسمى او غير اسمى. Any patient using steroid or even chemotherapeutic agent or immune modulating agent that need COVID vaccine should be vaccinated as early as possible. ماكو افكت عليه. يجوز يعني اللي ياخذ الستيرويد او ياخذ الاميون موديوليتنج ايجنت او ديزيز موديفاينج دراجز ممكن تاثر على البودي ريسبونس للفاكسين شويه تكون الويك ريسبونس تو ذا فاكسين. No contraindication should be taken. Thanks, Dr. Marwan. The next question from Dr. Saad Abdullah. Treatment of asthma in pregnancy, especially in the first trimester. نعم هي تعتمد حال المريض الاسمى العادي. يعني البريجننت should be considered just like any patient of asthma with little bit of precaution. بس المونتلوكاست preferred not to be started at pregnancy إذا نريد نوصفه للمريضة. بس إذا المريضة already on montelukast keep it on. بس المانجمنت نفسها المريض يجينا ونسوي له stratification حسب البرزنتيشن مالته. With a patient capable of doing peak spatter flow meters not contraindicated in pregnancy, it's relatively contraindicated إلا المريض عندها intrauterine contraction وعندها premature labor أو هاي المشاكل. يلا إنه نتجنب البيك سباتر فلوميتر أو السبيرومتري in general. بس نفس مريض الأسمى الاعتيادي كل الميديسينز اللي available حاليا for أسمى تقريبا من الثايوفيلينز للفورمترول وديسونايد salbutamol يعني الاورال steroid if indicated can be given just like another patient. Thanks, Dr. Marwan. The next question from Dr. Sausan Hadi. Please don't forget to answer me about the YouTube channel of the recorded lecture. Okay, Doctor. Okay, إن شاء الله. دكتور عندنا كم سؤال العفو بالشات صار مو بالكيو and I answer. نعم. دكتورة سعد عبد الله جاوبناها على البريجنسي بالفيرست ترايمستر. عندنا من دكتورة نور محسن regarding the problem of using peak flow meter. Can we ask every patient diagnosed with asthma to buy his peak flow meter or is it costly? Can we consider it like a glucometer so we avoid the problem of infection? نعم very smart question. نعم هو يعني هو جهاز مهم. يعني دائما احنا يعني نضوج نقهر ليش اللي يشتري جلوكوميتر يشتري 5 اجهزه ضغط في البيت بس ما يقبل ياخذ البيك سباكلوميتر. مرات نعطيه اياه مجاني تجيب لنا اياه شركات الادويه مشكوره بعض الشركات توفر لنا اياه نعطيه للبيشنت. ما يقبل ياخذ هذا شنو لا ما اقيسها لا ما اخليه. فيضوجون البيشنت من استخدام بيك سباكلوميتر. هو طبعا تشيب موجود يعني اكو يعني بعض المكاتب يساعدون يجيبوه يعني رخيص والجهاز تنفخ برقم بعدين ترجع المستوى مالته وتعقمه بكحول او تغسله بالماء ما عليه شيء. بس هو مشكلتنا احنا ويا المريض ما يقبل يستخدمه وما نقدر احنا نوفره لكل مريض. يعني بالطوارئ الوحده يجينا يجوز 10 اكيوت سيفير اسما 15 اذا الجو طاب. فشلون هاو تو دو ات من قبل اسمح احنا ما نقدر نخليه من بيشنت لبيشنت تعقمه بكحول المريض ما يقبل. شنو هذا يعني مريض ثاني ننفخ فيه تجيبيات تنطيني اياه. هاي مشكله احنا نعاني من عندها بس هو essential. If the patient is educated يعني دوني ما patient كان educated تقول لي اقدر اوفر البيك سباكلوميتر تفضل وفرها سوي لي دايري وتجيب لي اياه ويجي كل فيزيت جايب وياه الدايريز ونطلع عليهم نقراها. حتى موجوده ابلكيشن يدخل بها الدايري مالته وتطلع لنا انلايز الداتا كلش حلوه مالت البيشنت دايري ونقدر ناخذ فكره هذا كنترول ولا كنترول. بس هاي اراده بيشنت educated. احنا نموت يلا المريض نقنعه بالهيلر انه ما نقنعه ببيك سباتر فلوميتر. هاي يعني صعبه. Thanks, Dr. Marwan. The next question from Dr. Mustafa Shakir. I had a question regarding patient with known congenital heart disease. Attended emergency department with asthma. My question is, can we use Ventolin in such case? نعم can be used. Ventolin nebulizer احنا يعتمد الروت مال الادمنستريشن. عندنا اورال على شكل تابلت سيرم الفنتولين اللي هو سالبيتامول. عندنا نيبيولايزر
وعندنا ايفي. الايفي يعني rarely used nowadays but موجوده بالجايد لاينز. لا كلش فلسنا المريض عن راح يصير intubation وكذا يلا نطيب. بس if used via nebulizer it can be يعني used even congenital anomalies even patient ischemia. هذا يجينا مريض ischemic heart disease اي اضطر المريض محتاج نحط اياه nebulize salbutamol not contraindicated. تمام دكتور مروان. دكتورة سعاد عبد الله، دكتور دا تسأل هي تقول هسه جواب السؤال الأول شنو؟ يعني بالأسئلة اللي حضرتك طرحتها مال بولس. يعني قصدي شنو كان السؤال هالعفو ذكرني؟ دكتور هو الأسئلة اللي حضرتك طرحتها السؤال يعني اللي سوينا عليها بول. السؤال الأول هو إنه يوز يعني add long acting beta agonist to the management. long acting beta agonist هو most appropriate answer. البقية صحيحة ليكوترين ريسبتور أو inhaled increase dose inhaled steroid بس هو لا long acting beta agonist. تتذكرون احنا يعني بالجراف ونرجع له إذا يسمح الوقت الجراف نرجع له إنه add long acting beta agonist يقول لي يعني add inhaled lab to low dose steroid normally at combination. هذا مالته موجود هنا. نعم. The next question from Dr. Yunus Jason. How frequently should we follow up admitted cases of acute severe asthma by ABG analysis and when to discharge them? Thanks a lot. يعني ABG يعني not part of follow-up patient with asthma unless the patient had been admitted to the RCU intensive care unit or patient يعني intubated يلا نحتاج او انه نريد نتخذ قرار انه هذا المريض نسوي upgrade للمانجمنت مالته من الاكسجين يعني هاي فلو اوتو ثيرابي تو انتوبيشن. يعني احنا ما عندنا سي باب بالاسماء مو مثل السي او بي نجي من الاكسجين للنون انفيزيف فنتيليشن للانفيزيف فنتيليشن. هاي الخطوه موجوده بالاسماء. نجي احنا من الهاي فلو اوتو نروح باتجاه التيوب. فالثيرابيوتيك gas analysis has only rule for patient with asthma when you decide انه هذا البيشنت بده يدخل النير فيتال اسما لايف ثريتنينج اسما نريد نشوف البي اس سي او 2 مالته علا لو نورمال المريض خطر هذا ريسكي يحتاج انتوبيشن فقط بالديسيشن. بالفول اب يعني not traditionally used unless there is another problem ثاني مثل اللاكتيك اسيدوسس صار عندنا من وراء الاكسسيف يوز سالبيوتامول نحتاج على مود اللاكتيت او نريد نشوف الديجري اوف اوكسجينيشن. بس فول اب فور بي اس سي او 2 لا طبعا definitely will fall down after intubation if the patient is intubated. Thanks, Dr. Marwan. The next question from Dr. Ali Abdelrazak. In 2020, there was a reduction in asthma exacerbation cases. Is it due to an increase in mask wearing and personal hygiene? والله صراحة يعني أنا هم سمعت هذا الشيء صراحة ما قرأت استدي عليه. احنا بدنا نشوف ببساطة شغلة واحدة احنا انتبهنا عليها إنه يعني ببساطه الفيس ماسك ويرنج خلصنا من مشكله كنا نشوفها الاوت بريك اوف فلو. كنا قبل نشوف بالسنه الواحده في 3 يعني بيكس اوف اوت بريك اوف فلو. شوفها يجونا مرضى الاسما يجونا مرضى السي او بي دي ان اكساسربيشن. هسه الحمد لله ويرنج ذا فيس ماسك قله الكونتاكت بين بيشنت. اكو بعض الناس يعني تبع يعني principle of social distancing فقللت الشانس اوف ديفلوبمنت اوف فلو اللي هي واحده من الاهم يعني الاسباب الريسبونسبل فور يعني اسمه اكساسربيشن. فيجوز ان استخدمنا فيس ماسك قلل الاكسبوجر للفلو فماذا تصير يعني فلو عالي عندنا بالسوسايتي فقلت الاكساسربيشن اوف. نعم هذا بدنا نلاحظه بس صراحه مقار ستديز يعني بتحدد لنا السبب شنو هو. Thanks, Dr. Marwan. Next question from Dr. Mahmoud Yusuf. Stepwise approach to asthmatic patients and medications for each step. نعم. شنو يعني صيغة السؤال العفو ما وصلني. Stepwise approach to asthmatic patients and medications for each step. نعم هي مثل ما
انه المريض من البدايه هو already should be kept on inhaled steroid. وهذا احنا اللي تراك 1 اللي قلنا هذا بعد راح يصير applicable بسنه 2021. هاي نزلت شهر نهايه الثالث 24 3 تقريبا او 25 3 2021. هاي الجايد لاينز انه كل المرضى should have inhaler بيدهم اللي هو combination of low dose ICS plus formoterol اللي هو budesonide formoterol اللي هو احنا موجود عندنا السمبيكورت البراند وعندنا جنريك تقريبا 6-7 انواع موجوده بالماركت كلها شغاله كلها بديعه. هذا الانهيلر لازم بيد المريض 24 ساعه. يستخدم لو دوز ستيب 1 و 2 انهيلد ستيرويد اون نيد. بعدين ستيب 3 بدي لو دوز مينتنس بخ الصبح وبخ الليل وبخه اضافيه عند الحاجه. ستيب 4 يبدي يسويها بخه ثانيه وثالثه ورابعه بلس اذا احتاج ماكسيموم 5 بخات باليوم عن مود الفورميترول اللي يتجاوز ال 15 يعني ال 20 مايكروغرام. طبعا وياها اد اون جلوكوترين ريسبتور انتاجونست تقدر تضيف سستيند ريليز تايبينين ستيب باي ستيب. فهي يعني الجراف هو شلون نقول بيرسوناليزيشن تعتمد عليك انت كطبيب وعلى البيشنت. مثلا اللي عنده سكيميك هارديز ما تقدر تنطي ثايبينين يعني بالستيب 4 هاي مضطر. مريض عنده depression ما تقدر تنطي ليكوترين ريسبتور انتاجونست because may cause suicidal ideation. فلذلك personalization of each patient هو الجراف واضح يعني انه يخليك يعني شلون نقول مخير انت لك الججمنت مثل ما الهايبرتنشن مانجمنت عندك يا اما انكريز ذا دوز يا اما اد اون يا اما توصل لتريبل ثيرابي بالهايبرتنشن يا اما صعد واحد تسوي ماكسيموم دوز واحد انترميديت دوز وهكذا. في personalization تعتمد على your approach and the patient يعني اللي انت targeted by you. ان المريض هذا عنده comorbidities عنده complaint معين تخاف من complication معين وتضيف. بس هي حاطي لك يعني شلون نقول هيد لاينز حاطي لك رؤوس نقاط للمانجمنت انت تسويها personalization. Thanks, Dr. Marwan. The next question from Dr. Muhammad Taqi. Could steroid such as hydrocortisone or decadron used in pregnancy with acute severe asthma in emergency department? And what about, sorry, Doctor, and what about aminophylline and magnesium sulfate could be used in pregnancy? وقبل شوي تطرقنا لها مسألة الدكتورة سعاد تصور عن هذا الموضوع انه نعم نقدر ننطي الستيرويد سيفلي نقدر ننطي الثايوبيلين سيفلي المغنيسيوم سلفيت يعني كورنر ستون بالمانجمنت اوف preeclampsia patients يعني يعني بالجينيكولوجيكال اند اوبستريك emergencies كلهم سيف بالبريجنسي ما عدا المونتيلوكاست should not be started at pregnancy. اذا البيشنت already on keep it not contraindicated. steroid اكو فد يعني بس يعني فد studies معينه تقول may be associated with increased risk of cleft lip and pellets in pregnancy. When needed should be given. Thanks, Dr. Marwan. The next question from Dr. Abdullah Sahib. Dear Doctor, for post-viral bronchial hyperreactivity, best management Symbicort on need or continuous? صراحة يعني عليك هواية أسئلة هذا البوست فايرال يعني بوست فايرال احنا نسميها الرياكتيف اير واي. البيشنت هذا بالبوست فايرال رياكتيف اير واي هو عنده في الالمنت مال الاسمه بس كلش خفيه كلش بسيطه. مناسب يعني هسه هواي ناس بالسوسايتي عندهم اسمه ما يدرون بروحهم الا يجي فايرال انفكشن او يجي يتعرض لتراب او دخان وكذا صار عنده اكساسربيشن. بس الكوفيد مو من ضمنها. الكوفيد ما يسوي اكساسربيشن بالاسمه يعني اوبزرفيشن عالميه يعني مو بيرسونال اوبينيون. زين فهذول نقدر نعالجهم سيفرال وايز. تقدر تستخدم الانتي هيستامين تقدر تستخدم انتي هيستامين بلس مونتيلوكاس تقدر تستخدم شورت كورس مال اورال ستيرويد تقدر تستخدم الانهيلد كومبينيشن اوف بوديسونايد فورميترول والسيمبيكورت او جينيريك بريباريشنز او تقدر تستخدم ايفن فينتولين حتى الفينتولين شوف فيه ريسبونس. هذني موجوده بس ماكو صراحه جايد لاينز. مش قد ما نقلب كتب الريسبيراتوري بالتكست ما نلقى ستديز او اوبينيونز مالت الباحث المعين بهذا الفيلد يقول لك استخدم هذا ماشي ثاني ريسبونس بهذا. بس انا اشوفها المريض العراقي كل شيء تستخدم وياه يشتغل او ببساطه ويت just wait 1 month كل السيمبتومز تروح. Thanks, Dr. Marwan.
دكتور محمود هنا يسأل انه how we can find the lecture on YouTube. تمام دكتور، ان شاء الله بعد ما يخلص الويبينار راح نحملها احنا على اليوتيوب ونعطيكم خبر على الايميل ان شاء الله. ننزل لكم اللينك مالتها. دكتور هاي الاسئله خلصت كلها ان شاء الله، ماكو سؤال جديد. ان شاء الله. شكرا جزيلا للحضور، اسفين على الاطاله عليهم. نعتذر على التقصير، خاف التقصير بموضوع المحاضرات قدمناها على الريسبيراتوري. ان شاء الله يعني احنا شاكرين اولا واخيرا الاسينو على هاي الفرصه الطيبه اللي وفرتنا لنا ولهم ان شاء الله. ان شاء الله على المستقبل حاضرين اذا اكو اي ابديت او اي سبجكت رايزنج نسوي محاضره عليه نلحقها بمجموعه الريسبيراتوري. شكرا جزيلا دكتور مروان على محاضرتك القيمة والمعلومات القيمة اللي قدمتها للأطباء المقيمين إن شاء الله، ونشكر حضور زملائنا الأطباء هاي السلسلة مال الويبينارات اللي صارت بالتعاون ويا دكتور مروان مجيد. وإن شاء الله كجزء من الدعم كشركة اسينو احنا إن شاء الله عندنا يعني باور بانكس لحضراتكم إن شاء الله راح تقدم لأكثر أشخاص حضروا سلسلة الويبينارات وأكثر أشخاص شاركوا بالكويشنينج إن شاء الله، وهي راح توصلكم عن طريق شركة توصيل إن شاء الله تجيكم على يعني شركة توصيل يجيبوها لحضراتكم ويتصلون بكم إن شاء الله. شكرا جزيلا لكم، شكرا جزيلا مرة ثانية الدكتور مروان مجيد.